إلى سيف الله حسن. سيف الله حسن تنشيط أرضية، وفي هذا الشوط الثاني قوية نحو التنشيط. قبل حدث بنزرتي إلى توزيع في القائمة الثانية بالراس فخر الدين الجزيري في التماس. التغيير يحاول البحث عن التسديد وإيجاد الثغرة. تنشيط يسقط والحكم يأمر بمواصلة اللعب. الهجوم المعاكس للنادي البنزرتي. هيثم بن سالم، هيثم مش كيما جات الكرة، فما عامل الريح يساعد نوعا ما النادي البنزرتي في هذا الشوط الأول. Dancing to the rhythm, electro is fine. It can get you moving on time. Electro is the new style. Jackie and Jane. بلال بشوش في منطقة الجزاء حول المرور. بلال بشوش قبل على كوز وحاول التوزيع والدفاع. موجود فخر الدين الجزيري. هذه عادة الرأسية لضربة عنقاء. ترجع الكرة من جديد لصالح النادي البنزرتي. ترجع الكرة محمد الجزيري. حمزة البغولي قصيرة مع عدلان البغولي في وسط الميدان. To the baseline funkin' on time. Electro is the new style funkin' on time. Electro make you feel fine. Open your mind, feel it from the inside. عالية الكرة في اتجاه أولي بيانفونو مع فخر الجزيري. ترجع الكرة لصالح النادي. العربي الزواوي العمر العويل حسام الرزق طويله نتيجه محمد الحاج داخل حدنا لبابول السيديه الكره مرتزه التمرير الى فخر الدين الجزيري الى وجه جبال داخل من الدفاع. شكرا لك ليك خفيف. Get you moving on time. Electro is the new style. Jackie and Jane, see them moving to the baseline, funkin' on time. Electro make you feel fine. Open your mind, feel it from the inside, funkin' on time. Electro make you feel fine. Open your mind, feel it from the inside. وتثبيت مكانه في طريقة ترتيب وجود الرتبة المختلفة الأولى لكرة القدم إلى حد الآن. ترجع الكرة سريعة on time. Electro make you feel fine. Open your mind, feel it from the inside. لاعب ظهر واكثر لاعب كانت محاولات وتسديدات، لكن الى حد البجاوي رجع الكرة طويلة، تدخل من
على مل أول كرة مقطع من مهندس بوشراي dancing to the rhythm electro فخر الدين الجزيري ثم وجه جباري تقطع الكرة الأخيرة والمخالفة is the new style Jackie and Jane see them moving to the baseline يبحث عن المساندة لكن تدخل عدنان البغولي خرج الكرة البغولي مقطوعة من جانب فخر الدين الجزيري والكرة في التماس للنادي الرياضي بنزرت والجماهير قليلة ولو أنه أمل ممسوس اختار منذ بداية الموسم اللاعب يوم السبت في خنشيل التوزيع في العملية الأخيرة من جانب بلال بشوش الكرة في التماس للأمل الرياضي بحمام سوس محترفة الأولى بعد 9 جولات يعني 4 أهداف فقط حصيلة ضئيلة جدا لازلنا نتحدث عن طويلة كرة طويلة لصالح المستقبل الرياضي بالمرسى لكنها تقص تعود الكرة من جديد لصالح المستقبل الرياضي بالمرسى يتنفذ التماس فخر الدين الجزيري فخر الدين الجزيري لإخداش عدنان البغولة من جديد لصالح المستقبل الرياضي بالمرسى كنا تخرج تماس تضرب الكرة فخر الدين الجزيري وتخرج تماس لصالح المستقبل الرياضي ترجع من جديد عدنان البغولي حبيب السويعي فخر الدين الجزيري حمزة البغولي جديد في التغطية فخر الدين الجزيري فخر الدين الجزيري أسبق ترجع الكرة من جديد لصالح النادي الوزارتي والتنفيذ لسهيل براد والبرادية إلى تيمبو فايو متابع من فخر الدين الجزيري وكرة خارج بودربالة في وقت 42 دقيقة لعب من الشوط الأول إلى ميكاو بارا قبل صيف الحسني لكن المساعد يشير إلى ضربة مخالفة لميكاو بارا لكن التغطية موجودة من فخر الدين الجزيري فخر الدين الجزيري فادي لحميز إلى وجدي الجباري والسالم والإيواري بكري داوود كرة للنجم الساحلي من ميكاو يلعب مع وجدي الجباري وجدي الجباري إلى عدنان البغولي لفخر الدين الجزيري منفذ في وسط الميدان حوار بين فادي لحميزي وتيمبو فايو تعود البنزرتي من فخر الدين الجزيري إلى عدنان البغولي البغولي 61 مع الجزيري لتنفيذ المخالفه للنجم مرفوعه طويله والبحث عن ستيف السيد ترجع من فخر الدين الجزيري يقول مباشره لحارس البنزرتي حسن الجاوي هذه صعوبات النجم اصبح يعتمد على التمريرات المباشره والطويله في كل مره تكون الكره حول تلعب النجم على مدارس ملعب 15 اكتوبر بالمزرسي سواء كان من جانب النادي المزرسي او من الاماكن الرامو لكن تمشي في عدنان البغولي ترجع موضوعيه والوسط على الاقل صحيح وموفق ان شاء الله. تخرج لازم يكون وجدي بوعزي يبحث عن المراوغه ما ينجحش فخر الجزيري ياخذ الكره ترجع لصالح النادي البنزرتي استقبال حسني مباشره في التماس والتنفيذ زياده الجيش تنفذ الكره ترجع مع لصالح الترجي أريد بلو يتحصل على تماس بعد تدخل فخر الدين الجزيري الظهير الأيسر للفريق صاحب صدارة الترتيب تأكيد وتثبيت مكانه في طليعة الترتيب بدون الرتبة الأولى لكرة القدم إلى حد الآن. ترجع الكرة بعد مجموعة 3 إنذارات ترجع الكرة سريعة فخر الدين الجزيري مراوغة خطيرة المحاولة للترجي فرصة هدف تضيع لصالح الترجي فرصة هدف تضيع على الترجي فخر الدين الجزيري ترجع من سيف الدين النجم الساحلي والنادي الشمسي مباشرة على قناة اللحظة الأهم ترجع من جانب النادي البنزرتي اللحظة المناسبة والتوقيت المناسب النادي البنزرتي يبعد الخطر على حسان الجاوي منذ الدقيقة الأولى من انطلاق هذا الشوط الثاني. هي إعادة مروان بن رمضان
مراو وصل مراو ياخذ الكره فخر الدين الجزيري ياخذ الكره فخر الدين الجزيري يقدموا ما عندهم ويزاد الفن اللي عندهم قاعدين يوظفوا فيه يصلح يعني المجموعه وقاعدين يشوفوا في الثنائيات والثلاثيات ونقولوا بالكره تدوير كره كما على كريم التويتي لا يحاول يبدل لعب على الجهه اليسار فخر الدين الجزيري فخر الدين الجزيري يبحث عن هيثم بن سالم سيترشح للدور النصف النهائي في انتظار انه في شهر 4 يعني شهر ابريل 15 ابريل اعتقد مازال ما تحددش اللعب المباشر. هذه طريقه النادي البنزرتي ترجع من الدفاع الى عبد الباغولي يخليها الى فخر الدين الجزيري فخر الدين الجزيري الى عبد الباغولي طويله هذه الكره تخرج فخر الدين الجزيري يضرب الكره صالح النادي وتدخل تيم مرة أولى ثم ثانية من فالحي ياخوها فخر الدين الجزيري فخر الدين الجزيري وليد الشمال بسبب عقوبة الإنذار الثالث انضباط تكتيكي لزملاء الرسولي يجعلهم يضغطوا منذ اللحظات الأولى على البنزرتية ويجبروهم على ارتكاب عديد ما بقالوا إلا الخروج من الكميش الدفاعي ولعب الكل في الكل وهذا مقصود نلعب والأسبقية والتقدم للنجم الذي يسعى لهدفين مقابل هدف إلى فخر الدين الجزيري الانطلاق نادي الهليسي يرجع من جديد فخر الدين الجزيري وليد الشريف تكبير كورة من عفو الغرب هاي لما يكون يدرب لكن فما تغطية على الظهير الأيسر من الفريق فخر الدين الجزيري تنفيذ هذا التماس ينفذ مع بلال المنتصر تبع فيه يوسف المساكي تنزع الكورة سريعة من فخر الدين الجزيري وجدش تنزع الكورة من جديد لصالح الترجي عدد الباغولي يخلي الكورة للظهير الايسر فخر الدين الجزيري يتنفذ التماس ترجع الكورة من جديد لصالح الترجي وحكمة الميدان عمر العويني الأهم ترجع من جانب النادي البنزرتي الجزيري على الجهة اليسار ظهير ايسر النادي البنزرتي على الجهة اليمين نلقاو كلمة موضوعية ويكون وصفنا على الأقل واجد بوعز يبحث عن المراوغة ما ينجحش
فخر الدين الجزيري ياخذ الكورة، ترجع الكورة لصالح النادي البنزرتي، عدنان على الكورة من إدغار لوي. والمتابعة من فخر الدين الجزيري. فخر الدين الجزيري امامكم على الصورة، يلعب قصيرة مع فادي الهميزي وتدخل سهيل بالرادية، ما ثماش مخالف. سهيل بالرادية حاول المرور والهير تماس للبنزرتي. فخر الدين الجزيري التنفيذ من فخر الدين الجزيري. سيف الله حسني التعليق الشربي تقريبا نسبتين منذ انطلاق سهيل بالرادية الى مصعب ساسي، والتدخل من فخر الدين الجزيري يحط الكرة في التدخل مصعب ساسي وإيميكا أوبارا الاحتياطيون في تشكيلة النجم الرسالي عبد الرحمن معمورة، مجدي كوريش ومجدي بن محمد، مهدي مرياح ونيس. In a while, maybe you remember when we met on the beach, when you showed me the way. From that day, we'd always be together, in our hearts, in our minds, nothing could throw it away. Na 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 yeah. Na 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 na. Quiero ver un poco de tu boca. Quiero estar en tu piel con tu perfume de miel. Na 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 yeah. Na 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 na. Quiero ver el brillo de tus ojos. Quiero estar y en la luz con la que me miras tú. Na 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 yeah. Na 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 na. Show me the things that we felt at the time we were dreaming. Show me now, feel it now. Na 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 yeah. Na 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 na. Quiero oír los versos de tus labios y sentir junto a ti como tu propio carmín.